وين أيامك؟ صار لك زمان مش طالة، من يوم ما تجوزتي اختفيتي يا بنت. هو جوزي مخليني أتنفس ولا شيء، لساته مفكر إني بحب واحد ثاني. في واحد ثاني؟ أيوه، في حدا ينحب بهالجورة. أنت ما بتحبيه وهو حاسس، خلصت القصة. حاسة راسي بده يتفجر. هدول البنات ما لهم ذنب، أنا المذنبة فيهم وأنا حاضرة للموت. أي إشي بدك تعرفه مني قبل ما أموت رح أجاوبك عليه، بس كون متأكد أسماء ما فيش. مين؟ مين انتو؟ مخابرات. الاحتلال؟ بدنا تشتغلي معانا. ولك ولك. ليش خنتي شعبك؟ شو السبب؟ مسكوني مع واحد غير جوزي وهددوني، يا الفضيحة بعدها على الذبح عن جوزي يا العمالة. طيب شو المواصفات تبعت البنات اللي بتختاريها؟ اخترت كل وحدة جوزها خرا. أنا إلي الحق أعرف عن كل حركة بتعمليها، خصوصاً لما ولا مرة ولا مرة حسستيني إنك بتحبيني. ليش اخترتي تخبي هاي الصورة بالذات؟ مين هاي؟ لك لي هالبنت بأسرع وقت ممكن. أنا بمصيبتي وبحاجة لإلك. حتى نحن لازم نبعد عنك قد ما بنقدر. مش حدا بداخل داخله بخافش من الموت، بس في ناس بتلعبها منيح. الظاهر أنا وأنت من اللي بيعرفوا يلعبوها.